السلام عليكم السي حافظ. اخويا يحفظك الله. اش تعمل تما؟ اخويا تنصاوب الطاجين بحومه شعبية. ما عندي ما يتسالك اخويا، كاينه الحدوقيه. لا ما تخممش. ايوا قول لي اخويا شنو داير في هاد الطاجين هذا اخويا، التوابل ديالو شنو؟ عطينا اخويا شنو عندك. اخويا الطاجين هذا كما تقول لك خونا، السلام عليكم بعدا وتحياتي للخوت كاملين اخويا اللي تيبغيونا واللي تيحبونا من طنجه للقويره. خوتي هذا طاجين بحومه شعبية، موجدين البصله محكوكه. الزويته هي الاولى اللي لوحنا، البصله بشوية ديال الثومه حبوب. هذا خويا طويجين ما نعاودلكش عليه كيطلع. مطيشه هذيك، هذه مطيشه. تديرهم هما الاولين قول لي عاد. هذا خويا القزبور والمعدنوس اللي قطعنا على حساب الطويجين. دابا درتيهم مع قزبور مطيشه البصله والزيت هي الاولى. لابد ما نعاود لك هاد الطاجين هذا، ندير اميها في البيدو نقيقي بدا تسلل يدي. شنو هذاك اللحم الحوت شنو تما؟ هذا خويا هذا الحوت. هذاك الزرزور، هذاك الزرزور. هذا الزرزور اللي تيطلع فوق الصورة خويا وتيتلاوح وسط الماء. البركة الله، كلشي الله وحنا ولاد باب الله. كلشي الله، كلشي الله وحنا باب الله اخويا. وما نعرف الا غلطنا في هذاك الحوت يقولوا لنا اخويا في ال commentaire شنو هو هذاك. شنو هو حنا عليك ممكن. واش حوت الماء ولا حوت السماء ولا حوت اخوتي؟ الخير الله وصافي. نيش سير على الله اخويا، سير على الله. كما قلنا لكم اخويا درنا شوية ديال القزبور ومعدنوس السمايه وهذاك الشيء اخويا. بسم الله ما كتب الله. غنقطو مطيشه راه مغسوله ناضيه، عندك وتشوفوا راه مغسوله ناضيه امبورتي. لا ما نخافش عليك اخويا، كاين نقا نقا كاين. انا خوتي و dédicace للخوت. والطاجين ياكلوه جوج الناس. شكون ان شاء الله؟ شكون هاد جوج الناس اخويا؟ واحد مولات الشعب مازال ما نعرفوهم. تيبدا الطاجين ويطيب. معروض اخويا انا ولا ما معروضش؟ لا انت الاول. لا عز اخويا. هو اخويا سي نور الدين. نور الدين معانا. اجا اخويا نور الدين. تحياتي نور الدين، تحياتي. واو على صومعه كي دايرة تبارك الله والصلاة على النبي اخويا. عطية جواب لخويا نور الدين. خويا نور الدين شنو تتقول اخويا على حافظ على الطاجين هذا اخويا؟ لا نادي ياك اخويا. لا نادي. قول لي اخويا داك الشيء صارع اخويا. لا نادي. اقسم بالله العظيم الا مطيشه من عند خونا نور الدين. حنا ولاد حومه شعبية والرجوله والتخسمين واخوه ومحبه الله. تحياتي خالتي بشرى. ها هي اختي بشرى حتى هي دايرة معنا الطاجين. ما غنعاودها من غنقولها. ماك خالتي ماك شنو طرا ليك؟ راه دايرين فيديو، راه دايرين فيديو. وهذوك خياتنا دابا يجيو. كما ولينا لكم من بعد كملنا الطاجين الخوت. ها هو الطويجين، اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. ديال الزويته عطيها اللهم بارك. سمعوا اخوتي والله العظيم الا طالع بالبركة الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. وتحياتي للخوت كاملين با با يحفظك الله. سمعتونا اخوتي ديما انا خوت اي واحد الصغير والكبير خوت. حافظ الفرشة يحفظك الله. ديروا like وديروا abonner و commentaire. سمعتوا حافظ الفرشة يتوب عليك. تحياتي ليك ديما حنا محبوبين على الصغير وعلى الكبير اخويا. وقطع الليل ربي يدير الخير. امين. عرضت على الحاج يمشي يضرب معايا الطاجين، وهو راه غادي نجيبوه من الفران وما بغاش يضرب معايا الطاجين اخويا. شنو تقول للخوت اخويا؟ خوتي تحياتي لكم، تحياتي لكم اخوتي. وبارطاجيو عاونوا ديروا like عاونوا abonner. راه عارفين بلا ما نبقاو كلشي. حنا خصنا غير نعرفوك وتعرفنا وتضرب معنا الطاجين. حنا كبروا معنا وكبروا معنا بني حنا ولاد حومه شعبية، ولاد حومه شعبية. تحياتي لكم كاملين وخليوكم معنا اخوتي. من نجيبوا الطاجين وناكلوه في الحومه شعبية. راه قال هو راه بغى يمشي يصلي وقال لك راه معرقها تبارك الله. الكرش عامرة باش مختار كاع. ربي خويا الحاج تحياتي لك وسلم لي على الخوادري بزاف والوالدين ونض. الحاج خو الزروالي تحياتي لك من هنا من هذا المنبر ديال خوكم حافظ الفرشة. وديما حنايا خوت وديما قبضتيها. خليكم معنا حنا في الفران اخويا. سير اخويا راه واش وجد ولا ما وجدتش؟ ريوقنا طاحوا اخويا ريوقنا. سير اخويا، سير. لا اخويا، رانا اخويا، رانا. السلام عليكم خويا، راه دايرين اليوم عرفتي الطاجين بغاو نتشكروه. تحياتنا ليه كبيرة من هنا والفران بالحومه، وتحياتنا للخوت. هاد الطاجين نشوفوه ها هو خارج، هاد الطاجين شاف خارج. تحياتي للخوت، تحياتي للخوت. وهادي لكم هنا كما قلنا لكم راه خو الزروالي، راه الطاجين راه ما تسالش عليه وصافي. حنا قال لك كنعرقها وهادي. نشوفوا الطاجين اخويا. يا خويا الطاجين راه عرفتي كرشنا اخويا، راه نشوفوا الطاجين الخبز د الرجوع اخويا. كلشي بالله يمكن راه وجد، وجد اخويا. اخويا هجوم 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 اخويا، هجوم. ها الطاجين اخوتي، ديما معكم خوكم حفيظ. دوز حيد راه مقيد، راك تما اخويا. كاين امور الحق عند الحق. شحال تما العائلة؟ كاين. الله يخليك. ها هي حنايا 5 دراهم، ديما ولاد الشعب، ديما ولاد الشعب. انا تنجيب لك هادوك الشيخ. الله اكبر، الله اكبر. انا اخويا، انا تيبقبق اخويا. بشاخ بشاخ بشاخ. الله عادي. من هنايا تقبقبيقه. انا خوتي شوف كالي معانا ها الطويزينه وخوتي، ها هو غادي وما غادي الا بني احمد ان شاء الله. ان شاء الله تحياتي ان شاء الله، ان شاء الله. انا خوتي سير اخويا، وحنا هابطين. سير خويا شوية ديال الزيتون. الزيتون. السلام عليكم. هذيك اخويا حافظ، هذيك اخويا اليوم زعما راه درتي معنا زعما الله تزوين اخويا. ايوا شكرا على العراضه ديالك اخويا. انت اخويا عند ابراهيم. ها؟ نقبطوا من عنده الزيتون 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 الزيتون. مرحبا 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 مرحبا. حنا وجوه خير اخويا اخويا. وهذا وهذا اخونا هضر عند اخويا. انا اخويا، انا تحياتي انا اخويا. احسن وطف العالم. الله يعزبك على انا اخويا، الله يسترك. انس انا اخويا انس، الله يسترك، الله يكبر بك خويا. ابراهيم راه هو راه مخبى عليه. ماشي هاد الزيتون ابا ابراهيم. ابا ابراهيم خوك خليك معايا. وفين عمي؟ وانا تنتسناك. خوتي كما تنقول لكم حنايا راه عايشين في الحومه شعبية وديما مع الخوت. فين معلم؟ السلام عليكم. ما كان السلام عليكم. تتولي صافي تنجي عندك سير. هو صافي سير اخويا تنجي عندك. دابا علاش ما تقدر؟ واه قبل عندي اخويا، لا عندي باش نقضي. عندي تنجي اخويا، عطاني كلشي اخويا، ما تقوليش ما تجيش. ولا ما جيتيش ما لقيتكش راه نجي لعندك. فيه الا ما لقيتكش جيتي لعندي تما نجي لعندك للدار. ولا نجي لعندك اللي بغيتي. هاك 100. وانا ما لقيتكش راه نجي عندك اليوم، ما جيتش عندك اليوم راه غدا راه تلقاني عندك تما. صافي انا حتى الغدا سيدي. شكون عشير؟ لا ما تخليني، ما تنوضش اصاحبي. كما تنقول لكم هذا الحانوت ديال با ابراهيم اللي يخليه لنا بركة، ها هو من الناس القدام، من الناس اللي تيعرفوهم والدينا. الله يجعل ربي يعطيك الخير با ابراهيم، وراه الله يجعل ربي امين في هذا النهار المبارك، الله يجعل ربي يعطيك الخير، الله ينور ايامك. اجا خويا هزات الطاجين ولا قبطنا خويا اللي بغيتي. راه تهلا لنا في الحار. سير اخويا سير. انا اخويا حيت صبعك على الكاميرا. لا ما تخممش. هاي سير سير على الله. دينا الزيتون عند با ابراهيم. سمحوا لي والله العظيم شنو كان يوقع، والله الا نخليه هكاك، والله ما نقطع الا نسيت ما عطيتوش المية اقسم بالله العظيم. يعني يرحم لك الوالدين. ولا الصراف. سير خويا. لا ما تخافش. هذيك اخويا، هذيك اخويا، هذيك. هذيك اليوم ناكلو الطاجين، اليوم ناكلو الطاجين، ما كليناش، ما عمرنا كلينا الطاجين. يا رجيله الله يعطيك الصحة خويا يوسف، الله يسركم الرجال. هذيك اخويا حافظ، هذيك اسمح لنا خويا. هذاك الطاجين من الكتابة معنا واحد الضيف تا هو مسكين هضر معنا. هو معنا ديال الرجال كاين اخويا، ياكل معنا تا هو الطاجين. ها خونا ديالنا شرب معنا الطاجين، يلا هتقول ما عرفناش عليك، هادشي اللي تسالنا، هادشي اللي تسالنا، يلا شرب معنا الطاجين، يلا يلا كبر راسك زكي يلا كبر راسك، يلا الطاجين، شوف ما تقولوش الخونا. كاين الضل الكبير، الضل الكبير، ما عرفتيش الزحمة. يلا لورتي تاكل ياك اخويا، حتى هو راه عرضنا عليه وما بغاش يضرب معنا الطاجين. الله يعاونك اخويا لورتي، الله يسهل عليك. هضرنا معاه عادي اخويا، حنا مندازمين مع الشعب المغربي، كان لي البشر تنعرض عليه. واه خوتي راه حتى هاد الفيديو والله ما قطعوا منه شي حاجة، هاكا يمشي قدو لي انا خويا. انت ما شحال، انت اخويا عليكم تحياتنا لخونا هشام راه معاوننا. ثاني ماشي مشكل. مول الطاجين. كامل. فين اخويا هشام؟ فين مال؟ المرارة ما شاء. سنجيبو الخبز. نمشي نسوي قبط، نجيبو الخبز. نجيبو الخبز. اخوتي حنا وصلنا للطبيله، هاد الطاجين فين حطيناه؟ دعيو بالخير، الله يجعل ربي يدير اللي فيها الخير اخوتي. احنا وصلنا للطبيله اخوتي، هاد الطاجين وجدناه وحنا نمشيو نشوفوا الخبز باش ناكلوه، وعينا ما نرحبوا بعباد الله، حتى شي واحد ما بغى اخوتي ياكل معنا الا المرضي الوحيد اللي ياكل مع هاد الطاجين اخوتي. لا قوة الله اكبر.